الله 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 فاجئيني بقى يا ماما، عامله لنا اكل ايه النهارده؟ هو ايه اللي الله الله يا دي انت هتستعبط؟ يلا ولا لسه عملت حاجه عشان يطلع لها ريحه؟ من الاخر عامله لكم مسقعه النهارده، ابوك اللي طلبها مني وانا ما اقدرش اكسر له طلب. نعم مسقعه ايه بس يا ماما؟ انت عارفه ان انا مش بحبها يعني يا ماما. طب اعمل لنا اي حاجه كده جنبها، انتوا كلوا المسقعه واحنا ناكل الحاجه الثانيه. بقول لك ايه من غير كلام كتير، هو ده الاكل اللي هيتعمل النهارده؟ عاجبك كل، مش عاجبك ما تاكلش. والله طب مش واكل بقى، وهبعت واجيب اكل من بره بس كده. وحياه امك قال تجيب اكل من بره؟ قال طب وريني كده هتجيب اكل من بره ازاي وانا موجوده؟ لا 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 الاكل ده يخش البيت يا حبيبي. الاكل من بره ايه؟ العيال ما بتفهمش ويقولوا لي عصبوني ليه. وانتوا بقى حلوين بقى ما تنسوش، لسه عملتش لايك للفيديو يلا اعمل لايك، ولسه عملتش اشتراك للقناه يلا اعمل اشتراك. عايزين نشوف بقى الناس بتحبنا وتقدر توصلنا لحاجه زي كده ولا لا. عايزين نوصل 500,000 متابع قبل العيد الكبير لما يبدا. يلا ورونا بقى الناس بتحبنا ولا لا. ما تنسوش يلا، لسه عملتش لايك للفيديو يلا اعمل لايك دلوقتي، ولسه عملتش اشتراك يلا اعمل اشتراك. وهتلاقوا لينك الانستجرام في اول كومنت في الفيديو، خشوا على اول كومنت في الفيديو هتلاقوا لينك الانستجرام، خش عليه وقولكم هناك. يلا مستنينكم، اعملوا لايك واشتراك دلوقتي يلا. عيال ما بتفهمش، خلينا انا في اللي انا بعمله. وابا احمد فتح الثلاجه، ابا احمد ما لقاش فيها حاجه. ابا احمد مين؟ الحاجه هيطلقني الاكل. اوف ده ايه ده؟ وهجيب برضه. ايه مالك بتنفخ كده ليه؟ شكل جعفر صبحت عليه. لا والله ما انت السبب في الموضوع ده، حد يقول لي ماما تعمل لنا مسقعه. ايه مسقعه؟ اكيد بتهزر. اه مالها المسقعه يا اخويا انت؟ انا اللي قايلها عليها تعملها. مالها هذه المسقعه يا يعني المسقعه باللحمه حاجه كده ايه جامده زي الجامده اللي هناك. جامده جامده فيها دماغ بقى لنا كتير حتى ما غلناهاش. جامده؟ لا كل انت الجامده، انا عن نفسي هطلب اكل من بره. ايه رايك في المفاجاه؟ طب ورينا هتجيب اكل ازاي من بره. ميرسي ميرسي يا ماما. عايز تجيب؟ ها عايز تجيب، مفيش اسرع من كده. اهو الدليفري جالك لحد عندك يا عم، دي شكلها هتاكلها لنا بالعافيه. بقول لك ايه، انا هجيب يعني هجيب يعني هجيب. ايوه وهجيب بيتزا. بيتزا؟ اه يا ابن اللعيبه، تصدق نفسي رايح لها فعلا؟ طب هات لي بقى معاك واحده بس بالفراخ. قشطة عليكي. فين بقى؟ الفلوس عشان اجيب. فلوس؟ فلوس ايه بس يا باسم اللي انت بتتكلم دي؟ هو في من الاخوات فلوس بس؟ هاتها بس هاتها وبعدين نبقى نتصرف. اه اجيبها بس وبعد كده نبقى نشوف الموضوع ده صح؟ وفي من الاخوات ده؟ اه يا اختي ده في وفي وفي اكتر من كده كمان. بص يا اختي هتجيب الفلوس اجيب لك، مش هتجيب الفلوس يبقى كل المسقعه اللي قال امك عاملاها. خلاص انا كنت هشجعك بس عشان تاكل، اما انا مش عاوز، انا مش جعانه اساسا. مش عاوز يعني؟ تمام قوي. انت سامع بابا قد ايه قالت مش عاوز؟ عشان لو جبت الاكل وفتحته وجت جنبي هنا هزعلها، عشان دي بس بتشم ريحه الاكل فلاقيها نط عليه. انا اصلا مش بحب البيتزا. انت برضه هتجيبها؟ ما بتسمعش الكلام ابدا، اللي في دماغك في دماغك. طب انكس بقى قبل ما جعفر تطلع، وانا ماليش دعوه ماليش دعوه. لا والله مش بتحبها دلوقتي، اول لما سمعت ان انت هتدفع فلوس ما بقيتش تحبها مره واحده. يا بنت هتودي الفلوس اللي معاكي فين؟ ده انت اكتر واحده واخده فينا عديات في العيد. ايه ده انت المفروض تفك الكيس كده وتعزمينا كلنا على حسابك. اه وماله، حد قال لك ان انا فاتحه بنك وبوزع فلوسه كده عليكم؟ وبعدين انا اكتر واحده لميت فيكم؟ ده انا غلبانه، ده انا حتى ما عملتش اي حاجه العيد ده. مين يا اختي اللي غلبانه؟ انت غلبانه؟ ده انت حربانه يا بنت. ماشي ما تاكليش يا اختي، بس نفس البيتزا تيجي وافتحها بس كده وتيجي جنبي شوف اعمل فيك ايه. يا عم خلاص انا مش عاوزه، وبعدين اصلا انا مش ليا نفس. انا مش عارفه ليه معدتي كده بقالها فتره ماليش نفس اي حاجه، ده انا حتى لو تاخد بالك كده خسيت خسيت خالص. شوف مش ليا نفس، مش جعان. كل انت كل انت. ايوه فعلا صح، لما هو واضح ان نفسيتك مسدوده. ايوه حتى فعلا انت خاسه لبره، مش شايفه يا بنت كرشك دلدل ازاي؟ يا ابو كرش. بقول لك يا بابا نازل اجيب، عايز حاجه بالك معايا؟ اه وانت راجع بقى عدى على عمك محمد، هات منه علبه سجاير وقول له بابا يحاسبك شويه كده، عشان الاقي حته انزل بيها تحت في الشارع واجري من جعفر النهارده. طب وبعدين بقى؟ السلام عليكم. وعليكم السلام يا اخويا. ايه ده؟ ايه ده؟ انت برضه ما سمعتش كلامي ورحت جبت بيتزا؟ انت شايف يا حاج ما بيسمعش كلام ازاي؟ ماشي ماشي. بقول لك يا ماما بعد اذنك اطلعي من دماغي، انت عملتوا الاكل اللي بتحبه، عملت لكم مسقعه صح؟ سيبيني انا اكل بيتزا بقى النهارده بقى. بعد اذنك يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ في ايه؟ لا انسوا مش هتاخدوا حاجه منها. ايه ده يا رب؟ حلوه البيتزا دي، ريحتها حلوه قوي. ايه دي؟ وبالفراخ؟ ما تدوقني كده حته. حاضر يا بابا مش خساره فيك. وبعدين المسقعه مش كانت حلوه من شويه؟ دي باللحمه حتى الجامده لو فاكر. ها امسك مش خساره فيك يا حجوك.
طب ايه يا باسم دي اديتها لابوك؟ مفيش حاجه لامك حبيبتك حتى توريهاني كده يمكن اعرف بيعملوها ازاي عشان تبطلوا الجباه من بره. هتعمل لنا فيها شمبرار بقى. الله وانت كمان يا ماما، هو مش كان من شويه ايه العك اللي انتوا بتجيبوه ده؟ بقول لك ايه، خدي الحته اللي انت عايزاها بس ابوش ايدك، اوعي تفكري تعمليها. خدي بصي بالبتاعه بتاعتها اهي. يعني اديتهم كلهم؟ طب وانا طب يا باسم. ايوه يا باسم وانا كمان. اقول لك على حاجه، ولا انت هتاخد ولا هي هتاخد، وبعدين انت بتتكلمي ليه؟ هو انت مش كان ما كانش ليكي نفس من شويه مره واحده نفسك اتفتحت؟ شايف يا ماما، شايف يا ماما بيقول لنا ايه؟ كل ده بس يا ماما عشان قلنا لها حته. الله ما تديهم يا ابني، ما جاتش يعني من الحتتين دول، ما هي كبيره وحلوه اهي. يا رب بقى يا ماما، ما انا قلت لهم الاول حد عايز كلهم قالوا لا، وقلت لك قدامك ساعتها صح ولا لا؟ حاضر يا بابا، اتفضلوا انتوا الاثنين وكل واحد حته بس. ايوه بقى هو ده بس اللي انا اعرفه. خدتوا بالسم. فكر في اللي انا بفكر فيه. ازاي يا باسم؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ ازاي اللي انت بتقوله ده؟ ازاي تقول كده على بابا وماما؟ قال يا بنت يقول بسام ولا الاهل منكم ولا من ابوكم وامكم اللي خلصوا لي البيتزا؟ يا نهارك اسود، انت قلت كده؟ اقول ايه بس يا ماما، انت هتصدقهم ولا ايه؟ العيال دول كدابين ولا ما قلتش حاجه؟ والله ما انا ساكت اهو. ازاي بس يا باسم بتقول على ابوك وامك كده؟ ده هما اللي مدين لك الفلوس عشان تجيب بيها البيتزا، ده بدل ما تقول لهم بالهنا والشفا وتديها لهم تقول لهم انت تجيب غيرها. انا مش عارف ازاي تقول بس كده يا باسم، ما عرفتش تربي انت يا ماما ولا انت يا بابا انت كمان؟ ما عرفتوش تربي؟ اه والله ما عرفتوش يربوا، ما عرفتوش يربوا. يا بوتاجاز انت وهي؟ بوتاجاز ايه؟ ده انتوا بوتاجاز بخمس عيون بفرنين بشويتين، انا قلت الكلام ده يا ماما والله. ايه ده في ايه؟ يا نهار اسود، ايه ده بس؟ ما فاهمكم والله، فاهمكم. خد هنا انا، هتروح مني فين؟ هو انا هسيبك النهارده؟ ما تقفش يا حاج، حلها عليه من الناحيه الثانيه كده، يلا قومي. وانا همسكه لوحده ولا ايه يا حاج؟ خش انت عليه من الناحيه دي ولا من الناحيه دي؟ خد هنا انا. يا عيني هو كده هيموت؟ بس مش مهم، هو يستاهل اساسا. يلا بالسلامه انت، يلا بقى احنا ناكل احنا البيتزا بتاعته. يلا ربنا يقدرنا يا رب على فعل الخير. هاتي بقى حته بقى عشان بتاعتي خلصت. الله الله يا ابني، انتوا يا ابني الله، شيطان ايه اللي انتوا محتاجينه في البيت؟ ما البيت فيه شيطانين اهو، ملوش لازمه. انا بقى ادي العصايه دي اهي، ادي العصايه انا عليكم البط كمان وامشي في الشارع مالت ولا ايه؟ شغلانه ايه دي؟ ما بقتش شغلانه والله. الله يخرب، ده انتوا سخنتوا جعفر اكتر من انا بسخنها عليه. اما هو ملحق جعفر من ايدي الواد ده هتموته يا جعفر.